عو عو لا وصلت بقى الثياني وين بنت خمسة؟ شايف الفوكسينج مش جايب مجنن كلب هاد بجنن شنو احلى ما شاء الله هاي نسر صح؟ نسر عقاب هدول مسورة صح؟ هذا صقر. صقر أحسن فضيحة هاد أكيد بومة تمساح وات تمساح بومة شوفوا الشخصيات شوف هدول كلهم مش عارفة ايش هدول حارتين سلحفاة بحرية بالمي هدول سلاحف بحرية فيش هاي أفعى صح؟ بس دوب أفعى لا تفتحش شو الدعوة والدك معروف الأفاعي. تعال. ايش هاي أفاعي مائية؟ لا أفاعي أفاعي معي ده أفاعي هاي أكبرها شوف سو جينيوس بتجنن شوفوا جايز هذا أنا قتل هذا عقرب هذا ما في هذا أيضا سلاحف بس هذا العقرب شو ما أصغره يعني أصغر من هذا مستر داكس شوف ما أحلى البطات فاعي هامسترز سلحفاة حمامات هدول حبايب قلبي الاثنين صرت أحب الكلاب أنا بعدهم شوفي كوتي حبيبي كوتي لاح انت كوتي يا مسكيكي انت وهدول عشق نص الدنيا تيجي عندي لاحة انت لاحة ايش في نايمة ايش في نايمة هنا او نايمة شو صعبة تصحى هاد طائر هذا كلب جميل غزال دوغ شايفة توضيح بس انه اتس اوكي ما شاء الله عيونه ايش هالحلاوة هاي ايش هالحلاوة يا قلبي ايش هالحلاوة وهذه قطوطة سوداء نايمة وهذه شوف هذه أحلاها خلت جوالي الألفا أدفع روحي وأخذك مسكينة طيب شفتوا يجي هنا شوفوا من هنا في هاند دوغ كمان نايم اوكي عندنا هنا هدول الطائرين طيور هيك واحد يجي على ايدي لانهم هدول يناموا شخصين شوي كتير يعني ما شاء الله هاد صحيت بعدها فضيت مساحة من موبايلي لأنهم جد يستاهلوا شوفوا من فوق لتحت نبدأ too much noisy حبايبة الفحل شوفوا ما شاء الله ايش هالحلاوة ولا شو هالحلاوة راحة انتي اوكي اللي بعده بطات مش دجاجات ولا مش عارفة ايش هدول خير
فصول فك تحت أرانب. هاي الأرنب، هاي كيدت الواحد لما يكون أبوه يشتغل في شغل أحياء. هذا بيك الصراحة كتير عجبني. هنا حمامات، طولنا عليكم. حمامة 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 الحمامة تحت كمان. شوف هاد ما شاء الله جد مش عارفة ايش هاد انا من حلاوته. شوف ما شاء الله كم لون فيه. شوف الثاني عجبكم هيمان. هاي شجات حمامات بطة. هاي بطة ايه لا حمامة حمامة عصافير تشيز. شو هاي حمام. شوف هذا الحمام مميز. هاي شوف ما شاء الله so genius. so joyful so grateful. تمام. ان شاء الله اجيب لك بوكس للقرد زي هيك. خلاص ان شاء الله اجيب لك قصه العطر رجعنا لحبايب قلبي. جرب امسك شعره منه بس مش عارفه ايش هيسوي لي. شوفوا هاد بومة على الواقع. كم مرة شايفين بومة قبل؟ تخمز لي على الواقع كتير أحلى من الكاميرا. بس شوف بتغمز لي البومة بغزلة. البومة يا لوحة انتي so cute. سير هاي كلب. شو هاد يا الله شو هاد كيف هيك شكله. هذا ضخم وصو بيورفول كمان. في جودزيلا. هذا فورة بس مش مبين على الكاميرا. والله بجنن على الواقع. وهاد بهبل على الواقع. كتير حلوين. هذا غريب. بينفع اخليه يطلع السينما والعب معاها عادي. واخيرا المونكي تاعنا. المونكي متعلمين يبقى على المدرسة. مونكي هديكا ايش تعمل فيها هاي مونكي؟ هاي مونكي هاي تكون اخذت جولة. صوريني مع الكلب. انتي يا راحة انتي